لا بروميير بارتي وغادي يكون عندنا دونك خدمنا في داك التمرين على بليزيور تريك لا ديرنيير فوا. الوغ بقات لينا حاليا الدالة، لأن سي جو مغابيل خدمنا لي سويت وخدمنا ان اوتر اكزرسيس كي كونسيرن ليكسبونونسيال. الوغ غيبقى لينا الدالة وداك السؤال ديال لي بريميتيف، وهذا سيت ان اكزامان بلون اللي بان ليا مزيان بزاف، دونك نحاولوا اننا ناخذوا منه لو ماكسيموم ان شاء الله. سي بون. الوغ السؤال اللي تحطنا في الاول جاو قالوا لي سوا لا فونكسيون جي ديفيني بار définie sur 0 plus infini. عطونا ليكسبرسيون ديال هاد، وفي الغالب تتكون دو بارتي ديما في الامتحان. اون بارتي اللي تتكون فيها يعني لا فونكسيون اسيستونت، واحد الداله تنخدموا بها ماشي باش ندرسو بها التمرين كامل، سي جوست تتعاوننا باش ندرسو الداله اللي حنا باغيين نرسمو من بعد. الوغ هاد الداله في الغالب تيكون اهم الاهداف ديالنا فيها هو اننا ناخدو الاشاره ديالها احيانا، او ناخذ واحد الخاصيه منها اللي حنا غنستعملوها في البارتي الثانيه. الوغ الا بدينا في التمرين الاول، كبدايه عطاونا هاد لو كا اكسكيوز شباب. اسامه الميكرو السلام عليكم. بيان فوالا. الوغ هنا نبداو في السؤال الاول. دونك لا بروميير كيسيون اللي تعطاتنا هنايا هو نحسبوا لا ديريفي، وغنعاودو نتذكروا بعض العلاقات لا ديريفي، وهادو تذكرهم بحال تتذكر لا فورمول لامورتيسمون، بحال تتذكر دوك لي فورمول ديال لو سولد بيدجيتير. هادو حاول تفكرهم بهاد الطريقه، يعني حاول ما تنساو. الوغ شنو هي اول عمليه غادي تكون؟ الا جينا نشوفوا هنايا مباشره عندنا la fonction numérique définie sur 0 plus l'infini par j de x égale à 1 sur x moins 3 et x moins 1. Donc, il est général. Donc, quel que soit x appartient à l'intervalle h 0 plus l'infini. On a de la première question. Alors, j de x, je vais le 1 sur x, si je me rappelle, il y a 1 sur x moins 3 et x moins 1. Voilà, moins x moins 1. مزيان. الوغ ملي جاو قالوا لي جي بريم، اول حاجه غادي نتفكروا هي انه ملي تيكون عندي مجموع تنشتق كل حاجه في ذاك المجموع بوحدها. عقلوا على هذه العلاقه مزيان. تكون عندك المجموع، كل حاجه في ذاك المجموع تشتقها بوحدها، بمعنى غادي نشتق واحد على اكس بوحدها. خذوا بعدا غير الشكل، غير القواعد الاساسيه. واحد على اكس بريم ناقص 3 لين اكس بريم ناقص 1 بريم. يعني حد ماشي جداء، هذا ضرب عدد حقيقي في داله. اش ملي تيكون عندك ضرب عدد حقيقي في داله تتخرج ذاك العدد وتتشتق فقط ديك الداله. لكن ردوا البال الا كان عندك جداء دالتين وقال لك دير لهم الاشتقاق، اش يعطينا؟ اف بريم فوا جي بريم زائد فوالا اي بريم نو اي بريم فوا في بلس اي فوا في بريم. يعني المشتقات الاولى في الثانيه زائد الاولى مضروبه في المشتقات الثانيه. هذه مثلا كون جاو عطاوك الين اكس، الصوت مسموع سي بون. غادي يكون جاو مثلا عطاوك الين اكس مضروبه فاش؟ مثلا في الاكسبونونسيال ديال اكس. اش غادي دير هنا؟ غادي تاخذ الالين ديال اكس اش بريم مضروبه فاش؟ في اكسبونونسيال اكس زائد الالين ديال اكس مضروبه فاش؟ في الاكسبونونسيال ديال اكس بريم. هكا غتجاوب على هذا السؤال. الوغ هنا الا جيت للتمرين، دونك جي بريم لي اكس واحد على اكس بريم، اش بتعطينا؟ المشتقه ديالها هي شحال؟ ناقص واحد. فوالا ناقص واحد على اكس أس 2 ناقص 3 في الالين بريم ديال اكس. اشنا هو الالين بريم ديال اكس؟ هي واحد على اكس 3 ناقص 3 واحد على اكس. ناقص 3 في واحد على اكس، والمشتقات واحد هي شحال؟ هي 0. اذا هكا تولي عندي جي بريم بكل بساطه ل اكس تساوي ناقص
1 على إكس أس 2 ناقص 3 مقسومة على إكس. المسألة اللي غتعطينا ناقص 1 على إكس أس 2، وهنا هاد 3 على إكس غتولي هي ناقص اش بلوتو، هنا غتولي 3 إكس على إكس أس 2، يعني توحيد المقامات بسيط. وهكا غادي يولي عندنا المقام هو اش هو إكس أس 2، وهنا كاينه 3 إكس مسبوقة بناقص غتبقى هكا، وهنا عندنا ناقص 1، إذا غتولي ناقص 1. هاد زائد نحيدها ما غاديش هنا بوالو. ناقص أستاذ هذيك 3 ال اند إكس ما نديروش لها إي فوا في. نو مزيان، هادي الملاحظه اللي قلت قبيله، هو اي فوا في هي اش هي اي بريم فوا في بلس اي فوا في بريم، ياك؟ دونك اش قلنا حنايا ملي تيكون عندي شي عدد، تيكون عندي واحد العدد ماشي داله مضروبه في في اش تدير غير الفا في في بريم، ياك؟ ونجي مع كاع نفترضوا بان سيدي درنا لها اي فوا في، ماشي خطا الا درتي اي فوا في، ولكن غتضيع على الوقت. علاش؟ اشنا هي اي فوا في؟ اش غادي تكتب ليها؟ اش غنقولوا هنايا؟ دير لها اي فوا في، اش غتعطيك؟ 3 بريم مضروبه فاش؟ ندير بلس اش؟ في ال اند إكس يعني اكس مضروب فاش؟ 3 يعني اكس بريم مضروب في في ال 3. اند إكس. فوالا. الوغ شنو هي 3 بريم؟ هي زيرو. يا زيرو. دونك اش بيوقع لهاد البلاصه؟ مشات، اش بيبقى لك؟ 3 مضروبه فاش؟ ال ان بريم دو اكس. ال اند بريم. دونك علاش انا كل مره داكشي اش قلت لكم تنديروا هاد الحاله الخاصه، تيكون عندي واحد العدد مضروب في في، تنخرج داك العدد. راه تب اي فوا في راه صحيحه، ولكن غتلقى راسك ديما تضيع فيها الوقت. الوغ سيمي الا كان عدد مضروب في الالين راه تتخرج داك العدد وتشق الالين، ولكن الا كانوا جوج ديال التعابير فيهم اكس، يعني دوز اكسبرسيون فيهم اكس، هما اللي تخدم عليهم بهذا الشكل. سي بون؟ صح. فوالا تري بيان. الوغ هنا غتعطينا ناقص 1 ناقص 3 اكس. الوغ هما اش بغاو يخرجوا ديك ناقص 1، ها هي، دونك غادي نحيدوها. دونك انا كاع هنا يعني هاد السطر اللي زدت هنا بلا ما نزيدو، داكشي ديما كي كنقول لكم حاولوا نعاونوا يعني لا كيسيون. بحال دابا هاد السطر هما ماشي بالضروره اللي بغاو، اش باغيين هما ديريكت، باغيك منين وصلتي لهنا تعمل باش بناقص، يعني حتى هاد السطر الثاني اللي زدت، هاد التبسيط اللي درت هنا هما ما بغاوش، ما بغاوك من الاول كي توصل لهنايا تعمل باش بناقص. لو غير عملنا بناقص اش غيبقى لينا؟ 1 على إكس أس 2 زائد اش؟ 3 على إكس. 3 على فوالا، إلا وصلتي لهنايا راه عمل بناقص مباشرة، تيعطيك شنو هي القيمة ديال جي بري. فوالا، دونك ندوزو دابا لا كيسيون سويفونت. إذا حنا جاوبنا على السؤال الأول. ألوغ السؤال الثاني، dressez le tableau de variation. لو كالكول دو ليميت ني با نيسيسير. مزيان. هنا السؤال الثاني اللي عطاونا هو اش هو الطابلو دو فارياسيون. الوغ مبدئيا ملي تيعطيوني الطابلو دو فارياسيون فهذا تيعني بكل بساطه انهم تيقولوا لي درس الاشاره ديال جي بريم، شوف لي واش ديك جي بريم موجبه ولا سالبه، حيت الا عرفت الاشاره واش ديال جي بريم واش موجبه سي لي بوزيتيف ou bien négatif, je peux conclure rapidement la monotonie du G. La monotonie du G, c'est-à-dire est-ce qu'elle est croissante ou bien est-ce qu'elle est كرواسون. décroissante. Voilà. Alors, normalement, G' de X, c'est les croissantes en principe. G de X, G, c'est les croissantes. Normalement, G' doit être positif. Et c'est les décroissantes, G' doit être négatif. Alors, حنا عندنا هنا يرجعوا معايا للتمرين. عندي بأن X ينتمي للانترفال 0 plus l'infini. Donc, quel que soit X appartient l'intervalle 0 plus l'infini. شنو هي أول معلومة تناخذوها على X؟ أن X كيدير؟ alors que X il est, voilà, c'est-à-dire il est strictement positif. Donc, c'est strictement positif, c'est-à-dire 3 sur X غتكون positif, وحتى 1 sur X au carré هادي راه ديما positif. C'est bon? Alors هاد la valeur كلها كي غتكون strictement بوزيتيف اكبر من الصفر. voilà. Donc إلا زدنا ليها الموان غادي تولي نيجاتيف. هنا راه بحال بحال، الرسم راه كوميتاتيف. وهاد القيمة هادي بالضبط هي اش هي؟ جي بريم. دونك جي qui va être est décroissante sur
l'intervalle h 0 plus l'infini. Donc, il a bien comme le calcul ديالنا. نجيو نرسمو جدول. الوغ هنا غيكون عندنا x، هنا غيكون عندنا جي بريم، وهنا جي. الوغ هاد التمرين كان شويه بسيط، علاش؟ لان ما كانش عندي بزاف المشاكل لا في تحديد الاشاره ولا اي تعبير اخر، ما كاين لا تغيير لا والو. دونك هنا القيمه ديما سالبه، وهذه هي اش هي جي بريم، وهذه هي جي. دونك لا فونكسيون اي ديكروسونت، وقالوا لي بلا ما تحسب اش لي ليميت، دونك ما غيكونش عندي شي مشكل في هذا ليكزومبل. تري بيان. La question suivante sera comme suit. Montrer que j de x est positif sur 0,1 et négatif sur 1 plus l'infini. هنا بغيت نعطيكم واحد العلاقة مهمة بزاف، دونك 3. دابا جي كي دايرة ديكرواسونت، سي بون؟ حيت تكون لا فونكسيون ديكرواسونت، اش قالوا لي هما اللي حددوا لي المجالات، دونك ماشي الوغ المجالات هما اللي يحددوهم في هذا ليكزومبل. مادام هما اللي حددوهم، شنو هما هاد المجالات اللي عطاوني لا كيسيون؟ قالوا لي مونطري كو جي دو اكس سي بوزيتيف سور 0,1. غنبداو بعدا بهذا المجال، وعاوتاني غيقولوا لي مونطري بانها نيجاتيف سور 1 بلس لانفيني. الا جيتو شفتو لا فونكسيون هنا كي دايره هابطه، يعني جايه من الفوق ونازله. الوغ كيل كو سوا اكس ابارتي لانترفال 0,1، يمكن لي نقول بسهوله بان اكس est inférieur ou égal à 1، وبطبيعه الحال من 0. دونك الا دخلنا الجي هنا غتعطيني لا ليميت ما غاديش نتيوها فيها. انت تدخل الجي اش بيوقع؟ سولا امبليك بانه جي دو اكس غنبقى دابا غير هاد الجوج، وما كاينش تكافؤ، قال لنا استلزام، دونك جوست اون امبليكاسيون. الوغ الا دخلت جي دو اكس اش تعني؟ جي دو اكس واش غتكون كبر من الجي لواحد ولا صغر من الجي لواحد؟ هانتوما لاحظوا معايا باش نمشيو بشويه بشويه. شنو هو المعنى تاعها؟ كيل كو سوا اكس ابارتي انترفال 0 1، تعني بان اكس جات ما بين 0 تكون اصغر من 1. فوالا، وهنا ما كايناش، هنا راه قطعا تري بيان غتكون صغر من 1. الوغ دابا دونك اش يعني هذا؟ بان الجي لي اكس الا بدنا نقارنوها مع الجي لي واحد، اش غادي نقول لهم؟ كبر ولا صغر؟ اصغر. وي فرح، اكبر ولا صغر؟ اسامه هو جاوبني. فرح اكبر ولا صغر؟ غتكون صغر، غتكون صغر. فوالا، في غالبيه التمارين اللي خدمنا كنا تلقاو في الغالب بان اف كي دايره كرواسونت. انتم ردوا معايا البال، مفهوم اسامه؟ غالبيه التمارين اللي خدمنا اف فاش تكون كرواسونت. داكشي ملي تكون لا فونكسيون كرواسونت ملي تندخلها ما تيتغيرش اش الترتيب. عقلوا على هادي مزيان، يعني ماشي ديما راه تنجيو كيما هو الترتيب تندخلو جي دو اكس و جي دو 1، لا. هنا في التمارين الغالبيه اللي خدمنا كانت اف كرواسونت، دونك هنا ماشي مشكل، تحاول انك تحافظ على الترتيب. ولكن هنا كي دايره الجي دي كرواسونت باش تفهموا اكثر، ها هو كان المنحنى، هذه داله تنازليه، يعني ها هو اكس وها هي 3، ها هي مثلا هنا اكس هي 4 وهنا اكس، وهنا غادي نعتبروا جوج. اما كبر 4 اكبر من جوج، سي بون. ولكن الصوره ديال 4 فين جات؟ والصوره جوج فين جات؟ اما صغر. الصوره ديال 4 اش واقع؟ صغر من الصوره ديال جوج. باش تكون الداله تناقصيه اش يوقع؟ الا دخلناها اش تتقلب، فهمتوا العمليه؟ تتقلب اش الترتيب. على العكس الا كانت تزايديه وكون كانت الداله تزايديه، ها هي مثلا جوج وهي 4، 4 اكبر من جوج، وحتى الصوره ديال 4 فين بتجي؟ فوق الصوره ديال جوج، يعني حتى هي اكبر منها. ياك صافي فهمتوا هنا الباساج؟ مفهوم؟ مفهوم. تري بيان. اذا هنا ديما ترد البال قبل ما نشوف واش كبر ولا صغر، ترد البال للداله واش تزايديه ولا تناقصيه. اذا هنا اش غيوقع؟ غتولي كبر، كار جي كي دايره اي دي كرواسونت.
الوغ انا اش غيبقى لي دابا لو في دو كالكولي جي دو 1. جي دو 1 ها هي في المكان اكس غنعوضوه بواحد، غتولي واحد على واحد ناقص 3 في الالينت واحد، يعني واحد على واحد ناقص 3 في 0 ناقص واحد. دونك واحد ناقص واحد سافا دوني 0، كي فا دوني اون فان دو كونت بان جي دو اكس اي سوبيريور ا 0. إذن جي دو إكس تكون موجبة في هذا الانترفال. وبنفس الطريقة quel que soit x appartient à l'intervalle h 1 plus l'infini, x qui va être supérieur ou égal à 1. Donc, g de x qui va être sera min g de 1 car toujours g est décroissante sur 0, 1 ou non, g est décroissante sur 1 plus l'infini. طابقين سي بون. الوغ هادو العلاقات الاولين اللي الاساسي ناخذوهم. الوغ هنا جا يبقى ليا montrer que 1 moins x moins 3 ln de x est inférieur à 1. هادي ماشي شي ديمونستراسيون كبيره. هاد الارقام شنو في شي بلاصه، هاد الاعدادات التعابير شنو في شي بلاصه، شنو هما التعابير فين شفنا هما الجيري هما جي لي اكس. وراه انا ما بقى والو تقريبا. انا في 4 راه بريسك سي ان بيتي كادو. طول البال هاد المره تيجيوك شي اسئله صعاب. دونك هادي جي دو 1 سو كي فو دير بان جي دو اكس صغر من الزيرو. الوغ انا اش غنقول ليه هنايا، شنو هي العلاقه الوحيده اللي عرفت على جي دو اكس دابا في واحد بليس لانفيني؟ واش قال لك عطيني هاد العلاقه غير فاش في المجال 1 بليس لانفيني. انت علاقه وحده حيت الان على جي في المجال 1 بليس لانفيني هي تقول لي بانه كيلكو سوا اكس ابارتيان لانترفال 1 بليس لانفيني جي دو اكس est inférieur à 0. Ce qui va impliquer بأن مباشرة 1 sur x moins 3 ln x moins 1 est inférieur à 0. وصافي. اش بغيت ندير دابا؟ فقط حاجة وحدة. هنا مباشرة داك ناقص واحد غنسيوه للطرف الآخر وغتولي عندي 1 sur x moins 3 ln x est inférieur h à 1. وهاني تينيت. فهم الشباب هكا؟ سي كلار؟ الوغ هادي بالنسبة ليدي الأولى اللي حنا خاصنا ناخدوها في هاد ليكزومبل. الوغ ندوزو لتمرين آخر، سؤال آخر بليتو. صافي هاد لابارتي في الدالة إن شاء الله ما فيهاش مشكل. لا ما هاد فيهاش التمرين مشكل. علاش عجبني انا هاد التمرين عجبني داروا فيه واحد القضيه زوينه، ديك لا كونتينيتي حطوها. فهمتوا ليدي؟ هذا اللي حط هاد التمرين حطوا داك السؤال في لا كونتينيتي. وممكن تحطوهم لكم. لا كونتينيتي اش دار؟ جا عطى تعبير للداله الا كان اكس ديفيرون دو زيرو، متفقين؟ وجا عطاني اش؟ الصوره ديال زيرو زيرو. هي زيرو، يعني ان هذه الداله مكونه من جوج ديال التعابير. واحد يعني اللي هو الصوره ديال صفر، يعني صوره صفر هنا معروفه هي صفر، وفي نفس الوقت اش عطيني التعبير ديال اف. اذا هنا قال لك مونطري كو اف اي كونتينيو ا دروات. وانا فريمون عجبتني الطريقه باش خدم، لان بزاف شفت اللي تيمشي يخدم على دوك جذر اكس وهذا يعني الله اعلم يمكن تكون هضرتهم صحيحه يمكن ما تكونش، ولكن نورمالمون الا كانت شي داله بعثوكم لا كونتينيتي ولا هذا راه غيحطوها لكم في الالف. الوغ هنا بلا ما يكثروا بزاف ديال الاسئله. الوغ هنا مونطري كو اف اي كونتينيو ا دروات. انا كاين كلمه الزيرو ولكن ماشي مشكل. دونك عطونا اف دو اكس هي باينه، يجيو يقول لك مونطري بان اف اي كونتينيو ا دروات اون زيرو. مونطري كو اف اي كونتينيو ا دروات اون زيرو. دونك انا راه تكون ا تكون واحد او، ولكن ليسونسيال دابا حنا هو المات. الوغ نجيو نشوفوا دابا التمرين اللي عطاوني. اف دو اكس هي 1 sur 2 اكس au carré moins x cube ln de x. Alors, on désolé, nouvelle page, la partie H2, tout l'exercice 1. Tu peux lire que quel que soit x appartient à l'intervalle 0 plus l'infini, مباشرة تقول لنا بأن f de x égale à 1 demi x au carré
moins x cube ln x. Alors, d'abord, السؤال الأول اللي جا هو montrer que f est continu à droite en 0. إذا هنا ردوا معايا البال، عندنا التعبير ديال الدالة محطوط هكا. هذا التعبير إلا كان x أكبر من 0 et f de 0 اشنا هي f de 0 égale à 0. دونك أنا السؤال الأول، دونك هذا التعبير ديال المجال الأول وهذه الصورة ديال صفر. بحال كي تقولوا ان بلس 1 ايكال واحد التعبير، بحال كي تديروا هكا. دونك تكون عندك صوره ديال واحد اللي معروف وباقي التمرين راه معرفين بشكل بسيط. اذا غير هو هذا التعبير راه حصري على زيرو مفتوح بلس لانفيني، والتعبير ديال الداله ولكن لا فونكسيون اللي ديفيني سور زيرو داخل معاهم. الوغ السؤال الاول اللي جا عطاني هنا قال لك مونطري سيدي كو اف est une est continue à droite en zéro. واخا هنا بكل بساطه باش نبين لا كونتينيتي غير خصني نحسب لا ليميت ديال هذا التعبير فاش في الزيرو واش خصها تساوي اف لي الصوره ديالو. فوالا اذا هنا غادي نحسبوا لا ليميت بكل بساطه. هادشي سمعتوا لا كونتينيتي راه بيزيدوا هذا العامل هذا، راه هادشي اللي كاين غنحسبوا هي صوره في زيرو بلس. اذا بالنسبه لاف لي اكس تساوي لا ليميت ديال اكس كونسيلتون فير زيرو بلس ديال ان دومي اكس او كاري moins x كوب ln x. اصلا الا رجعنا شويه تذكرنا دوك المعطيات اللي كنا قلنا في الاول، في الزيرو عندي واحد جوج لي ليميت اللي خصنا نكون عارفهم. كاينه ديال ln دو x شحال تعطيني موال لانفيني، وكاينه الليميت ديال x كونسيلتون فير زيرو ديال ديال x على بويسونس n ln دو x. هذه تعطيني زيرو صافي واحد. وكاينه وحده اخرى اللي هي الليميت تاع x كونسيلتون فير زيرو اللي هي ديال اش ديال ln دو x بلس 1 سور x موان 1. هذه تعطيني واحد. هاد الثلاثه اللي خصني نكون عارف صافي. هادو بجوج هنا هادو اللي في الزيرو هادو بجوج تيستنتجوا من العلاقات الاخرين من هذيك ديال فرش جميع اتجاه محور الافاصيل، واجي تستنتج من تعريف الاشتقاق حيت دير تغيير المتغير باش توصل لهم. دونك هادو هما الثلاثه اللي عندكم في الزيرو صافي. اذا هنا في هذا التمرين وهنا راه قلت حنا تنكتب لكم في الملخص نكتب لكم هي اكس الين اكس، ولكن راه باينه الا كانت اكس الين اكس في الزيرو الا زدت لها اكس اس ان راه اصلا غتبقى ديما في الزيرو. الوغ شوفوا معايا هنايا اكس كاري غادي للزيرو، دونك اش بغاتعطينا اكس كاري غادي للزيرو زيرو مضروبه في 1 على 2 زيرو، وهنا اكس ان الين اكس حتى هي فين غتمشي للزيرو. اذا هنا غنجي نقول له ايكالا زيرو وغنزيدو كما تنقولوا ديما اش كار، وغادي نعطي العلاقات اللي قلنا لا ليميت دو x كونسيلتون فير 0 بلس دو 1 دومي x au carré égale à 0 et quoi d'autre, et la limite de x consultant vers 0 de x à la plus au cube ln de x égale aussi à 0. واني هكا خرجت التمام. الوغ اش لقيت؟ الوغ limite de x consultant vers 0 plus de f de x égale à f de 0 égale à 0. دونك انا راسي من غير الاولى، دونك ديك 0 باش نوضحوا بانهم بجوجهم تيساويو 0. دونك f est continu h à droite de 0. C'est très important هاد التمرين شفتو بارطاجيو مع الدراري الماكسيموم حيت هذا ما خلا والو. واش فهمتوا سيرتو هذا الامتحان هذا شدوا الصوره ديالو صيفطوها للدراري كاملين، هذا راه ما خلا والو هذا التمرين. يعني سيرتو بالطريقه باش نحطوا لكم ذاك الاطار المرجعي غادي معاه. يعني هذا الاستاذ اللي حطو تيقرا الاطار المرجعي تحت السؤال في هذيك العمليات، يعني ما خلا تقريبا والو. الوغ دونك اف اي كونتيني ا دروات دو 0. دابا السؤال الثاني اللي جاو عطاونا، دونك سي تري امبورطون هذا السؤال باش تفكروا فيه. خذوا سيرتو انا كنهضر في البارطاج ديال هذا لو دوكيمون ديال الورقه. الوغ étudier la dérivabilité de f à droite de 0. étudier la dérivabilité de f à droite de 0. دونك هذا بالنسبه لا كيسيون بي توجور. دونك هذه سي ا وهذه دابا اللي حنا فيها بي. La dérivabilité dans un point, en un point, je m'excuse, mais c'est dans un point, en un point. Alors, x tend vers 0 plus. De quoi? De f de x. Et أنا أصلاً ما طلعتش continu.
ملي تيبان لك السؤال ديال راه كاين étudier la dérivabilité en un point راه مبدئيا راه كونتينيير خصك تبين علاش. الوغ هنا غيكون عندنا f de x moins f de 0 divisé par على إكس موان 2. فوالا. انا جو بريفير نكتبهم هكا واخا هي راه ظريفه بزاف على هذا الشيء اللي كتبت. الوغ هنا غيولي عندي x تون فيغ 0 بلس f de x مقسومه على اش؟ على x. صافي نزربوا شويه هنايا اش بينا نلقاو f de x. الوغ شنو هي f de x على x؟ شكون يقولها لي ديريكت؟ هي 1/2 إكس أو كاري ناقص 3 إكس أس 3 لn إكس على إكس. لا سي سامبل. انت اف دو اكس على اكس 1/2 اكس وكاري على اكس. هادشي اللي قلتي صحيح ولكن انا بغيت تعطيني الاختزال. هاد فهمت كاش قلتي خديتي اف دو اكس وقسمتي على اكس. عطيني الجواب ديريكت ديالها. شنو هو الجواب ديريكت ديالها؟ وي شنو هو الجواب ديريكت ديالها؟ ما تعطيناش واحد. لا ما عطاتناش واحد. ما عرفتش حنا ما عرفناش شحال ممكن تعطي ولكن انا بغيتكم ديروا فكروا ببساطه. انا بغيتي التعبير ديال اف اكس على اكس. يعني هي اف اكس الا قسمت على اكس هنا اش بتبقى ليا؟ سي بون بعد المرات تيكون سؤال بسيط غير هذا. يعني 1/2 اكس ناقص اش؟ اكس اس 2 لين اكس. فهمتوها ولا لا؟ ولا نمشي بشويه؟ نمشيو بشويه. إكس أس 3 هذيك ماشي أس 2. فوالا نمشيو بشويه باش نعطيكم لي زيتا. انتم لاحظتوا معايا. غندير ايكال وغنمشي بالعلاقه اللي قلتي لي اسامه في الاول اكس طون فيغ 0 بلس وغنحط هذاك التعبير اللي هو ان دومي اكس او كاري موان اكس كوب لين اكس لو تو ديفيزي باغ اكس. جبعت انا هذا هي لا ليميت دو اكس كونتيل طون فيغ 0 بلس. غنشدو هاد ان دومي اكس او كاري وغنقسموها على اكس. اش بيوقع؟ بتختزل اكس. واش غيبقى لينا؟ ان دومي اكس وعاوتاني هاد اكس كوب لين اكس غنقسموها على اكس. اش غيبقى لينا؟ موان اكس او كاري لين اكس. صافي. وهادي حتى هي اش تساوي؟ هادي لا عوضنا بزيرو هادي بتدينا لاش؟ بزيرو. وهادي حتى هي بتدينا لاش؟ بزيرو. دونك في الاخر شحال بطاتنا؟ سي بون زيرو. فوالا. دونك نجيو هنا ونقول ليه دونك اف بريم droite de 0 égale à 0. صافي؟ مزيان؟ Très bien. السؤال اللي جاي من بعد قالوا لي donner une interprétation géométrique au résultat. Voilà. Alors l'interprétation géométrique ردوا معايا البال فاش تكون شي حاجه عندها علاقه بالاشتقاق. l'interprétation géométrique تكون ديريكتومون اون طونجونس. ثلاثه الحالات غتصحوا فيهم. الحاله الاولى هو كون حسبنا هاد لا ليميت وعطاتنا بلس لانفيني ولا كون حسبناها وعطاتنا اش موان لانفيني. ولا الحاله الثالثه هي اللي فاش عطاتنا عدد ما يعطيك بلس لانفيني ما يعطيك موان لانفيني ما يعطيك عدد. فاش كون عطانا بلس لانفيني تنشوف الاشارات هنا كاينه بلس وعطاتني بلس لانفيني. دونك اش غنقول اون دومي طونجونت فيرتيكال اورينتي فيغ لو هو. صافي. نصف مماس عمودي موجه نحو الاعلى. هذه هي الانتربريتاسيون. هذه كون كانت هنا بلس لانفيني وإلا كون كانت موان لانفيني غتقول ليه اش اون دومي طونجونت فيرتيكال اورينتي فيغ لو با. يعني ردوا البال يعني امتى تيكون فيغ لو هو؟ الا كانت الموان مع الموان ولا البلس مع البلس. وامتى تيكون فيغ لو با؟ الا كانوا الاشارات مختلفين. ولكن ملي تيكون عندي عدد نقول ليه فوالا تنجي تنقول ليه ديريكتومون اف ادمي اون 0 une tangente
c'est bon, qui dit une tangente d'équation T, c'est bon, je n'ai d'équation Y égale à admis à droite de 0, à droite, on a machine en 0, c'est bon, à droite de 0. Je n'ai l'équation, تجي تحط Y, تفقين وتجي تدير F prime droite de 0, داكشي اللي يخرج لك فاكتور دو كوا دو اكس. انا تنقول زيرو حيت هنا خدمنا بزيرو، ولكن كان شي عدد اخر غتكتب ا فاكتور دو اكس موان ا بلس اف دو ا. الوغ هنا اكس دو موان زيرو وهنا اف دو زيرو. الوغ شوفوا معايا هنا كحاله خاصه هاد اف بريم دغوات اش تتساوي زيرو. متفقين؟ كحاله خاصه اف بريم دغوات شحال تتساوي زيرو. متى تكون هذه تكون العلاقه بصفه عامه، ولكن في هذا التمرين اف بريم دغوات شحال تتساوي زيرو. متى تكون اف بريم دغوات تتساوي زيرو اش بيوقع؟ بيصير هذا الشيء كامل لان زيرو بيتضرب في هذا العدد. اش يبقى لك؟ غير ايكغيك تتساوي اش اف دو زيرو. وفي هذه الحاله تنهضر على اون طونجونت اوريزونتال حيت تيبقى لك غير ايكغيك تيساوي عدد. دونك غادي نرجع دابا دقه بدقه ونحيدوا هذه ليكواسيون. ياك فهمتها دابا؟ ليكواسيون هي الاصل، ولكن في هذه الحاله الخاصه سي بون غتعطينا دونك هنا ادمي une tangente horizontale à droite de 0 d'équation h y égale à f de 0. يعني الا خرج لك f بريم تيساوي 0 غتشد ديال الصوره ديال 0، والصوره ديال 0 راه معطيه لنا من الاول التمرين هي h y égale à 0. هذا بالضبط هاد ليكواسيون راه هي محور الافاصيل. دونك هادشي اللي كان في هاد السؤال. باقي لينا ندوزو دابا لا دوزيام كيسيون اللي هي لا ليميت فاش بلس. فهمتوا دابا الانتربريتاسيون جيومتريك؟ ديما الانتربريتاسيون ديال لا ديريفي هي عباره على اون طونجونت، وديما راه واخا تكون لا فونكسيون نون ديريفابل راه ادمي اون انتربريتاسيون جيومتريك. الوغ دابا جاو طلبوا مني نحسب لا ليميت في بلس لانفيني ديال x conséquent vers plus l'infini ou كذلك f de x sur x. Donc غندوزو دابا ل 2 a ونجاوبو على الاول. alors la limite de x quand il tend vers plus l'infini de f de x. اشنو هما لي ليميت اللي عندي في plus l'infini؟ عندي جوج. كاينه لا ليميت de x quand il tend vers plus l'infini ديما تتخدم بحال هكا ديال ln x اش تساوي plus l'infini، ولا ليميت ديال x quand il tend vers plus l'infini ديال ln x sur x تساوي 0. دونك الا جاو عطاوني هاد التعبير غنعوض بطبيعه الحال بالتعبير ديال f de x اللي هو غيعطينا 1 demi x au carré moins x cube ln x. هادي الا جينا حسبناها اوغوزمون هنا في بلس لانفيني غيولي عندنا اش هنا. هادي بتعطينا شحال؟ بلس لانفيني، ولكن هادي اش بتعطينا اكس كيوب بتمشي لبلس لانفيني والان بتمشي لبلس لانفيني، ولكن هاد الناقص غتردهم فاش؟ في موان لانفيني. كيسكو جو دوا فير؟ جو دوا فاكتوريزي. ديما الحل في الغالب في هاد العمليات هو التعميل. الوغ باش غنعمل افوتر افي؟ باش غنعمل بإكس كثر من اكس صحيح، ولكن كثر من اكس باش يمكن لي نزعم كثر من اكس شويه. مزيان ملي فكرتو في اكس مزيان، غير هو واش غير اكس بوحدها باش غنعمل؟ واش كاين شي عامل مشترك قوى من اكس؟ هو إكس كاري. تري بيان، هو اكس كاري. تري بيان. دونك غادي نعملو باكس او كاري باش نتهناو، حيت الهدف ديالنا في التعميل هو نصير داك المعامل ما يبقاش. حيت انا شنو هو المشكل اللي مخلوق ليا؟ بليس لانفيني مو لانفيني. اذا الا حيدت اكس او كاري ما باقيش غادي تبقى لانفيني كاع. متفقين؟ وغنتهنا من هذاك المشكل. هنا سي بون. دونك ديما تفكر في اقوى عامل. اذا هنا غيعطيني ان دومي موان اش غيشوط هنايا؟ كاينه اكس كيوب. الا صيرنا اكس او كاري غتبقى غير اكس الى اكس. نجي نشوف دابا اش وقع في التمرين. هذه بقات في بلس لانفيني
ولكن هنا اش ولا عندي لداخل؟ هذه اكس غادي بلس لانفيني والان غادي بلس لانفيني، دونك هذه بلس لانفيني، ولكن قلت مع هاد الموا اش بتولي؟ موا لانفيني، زدنا لها واحد على جوج بتولي موا لانفيني. عاوتاني عندي بلس لانفيني موا لانفيني، هي الفرق هنا كان عندي مجموعات، وهنا اش عندي؟ جدر الضرب. اذا ملي تيكون الضرب، حيت ما يمكنليش نجمع بلس لانفيني مع موا لانفيني فورما نزيد تيرميني، ولكن الضرب ديالهم اش يعطيني؟ انا ضربت موجب سالب تيعطيني موا لانفيني، وتنقولوا ليه كار بشكل عادي لا ليميت ديال x quand elle tend vers plus l'infini de x au carré égale à plus l'infini, et la limite de x quand elle tend vers plus l'infini de 1 demi moins x et ln x égale à moins l'infini. اخر عمليه انت وصلت لها تحاول تحط لها الريزولتا ديالها. ندوزو السؤال اللي بقى لينا هو لا ليميت اللي زاد من بعد، هو لا ليميت de quoi? De x quand il tend vers h plus l'infini, de quoi? De f de x sur x. حيت حنا راه فهمتوا اللي غادي معايا ديما راه فاهم اش واقع. لقينا لانفيني عطات لانفيني ما تيمكنش نستنتج اش خصني ندير، نحسب اف لي اكس على اكس. هما واخا حطوها في السؤال ولكن انا خصني نكون عارف هما شنو هي. الوغ الا حسبت اف لي اكس على اكس شنو هي بالضبط التعبير اف لي اكس على اكس؟ اوغوزمون حنا واش هاد التعبير حاسبينو كاين، ولكن ردوا البال واش حاس اش قصد كلمه واحده، واش حاس بالنهايه ولا حاس بالتعبير؟ انا حاسب التعبير ماشي النهايه، حاسب اش؟ التعبير ماشي النهايه، اذا التعبير ها هو عندي. دونك غادي ناخذ يعني ما نقلش هاد الزيرو حيت هاد الزيرو كانت في زيرو بليس، انا دابا تنهضر فاش في بليس لانفيني. ردوا البال لهاد المساله فوالا. الوغ هنا دابا باش غنعمل، حيت عاوتاني غنصح في بليس لانفيني موا لانفيني، اذا باش غادي نعمل التعميل هنا اللي بيكون ظريف شويه على الاول، سهل بزاف بزاف. نعملو بإكس. تري بيان. بإلين دو إكس. لا لا لا، هي بإكس بحال هادي بحال هادي. إلا عملت بإكس اش بيبقى ليا؟ ان دومي موان اش إكس إلين دو إكس، وعاوتاني نفس الهضرة بتعاود، هادي بليس لانفيني وهادي اش موان لانفيني، دونك في الآخر اش بتعطينا اون فان دو كونت تساوي موان لانفيني، وغتقول لي نفس الهضرة غير هنا بلاصة إكس او كاري، دونك كار سي بون. هي بلاصة إكس او كاري غادي تقول ليه ديريكتومون اش إكس، وهنا راه هادي غتبقى نفسها كار غتقول ليه لا ليميت. انا راه ممكن اساتذه الا جاوبتي ليه على هذه ديريكت راه ما باقي كاع يسولك على كار، ولكن انا اللهم اش تمشي بالمبدا ديال دع ما يريبك الى ما لا يريبك. الحاجه اللي بات تخليني نشك ونعكز عليها نكتب فيها واحد الدقيقه ولا نص دقيقه، اش ندير؟ اللهم نكتبها سي بون، اللهم تكون ولا ما تكونش. ندوزو للسؤال اللي جاي من بعد اي انتربريتي. دونك صافي مزيان، ندوزو لانتربريتاسيون جيوميتريك. اش عندنا؟ ليميت بلس لانفيني تعطينا لانفيني، و اف لي اكس على اكس تاهي تعطينا لانفيني، دونك هادشي عطينا. دونك l'interprétation géométrique, donc c'est le FH admis une branche parabolique suivant H, l'axe des abscisses. voilà, suivant l'axe des abscisses au voisinage de plus l'infini. Alors احنا دابا خدمنا على هاد ليطاب. الوغ خلي لكم تفكروا في باقي الاسئله، احنا وصلنا حتى لهنايا. الوغ كملوا هاد لابارتي الثانيه صافي، راه فيها شويه الخدمه وفيها اسئله اللي هما مهمين